مرحبا بكم أعزائي. اليوم سوف نتعلم غرزة جديدة من غرز الآجور، نمط الفستونات. طبعا كالعادة سوف نستخدم هذا النوع من الخيوط ذو الفتلة المتوسطة، يناسب جميع أنواع الغرز، بالإضافة إلى الإبرة رقم 3.5. أيضا لدينا هنا نموذج الباترون. طبعا نموذج الباترون سوف أتركه لكم في قسم المنتدى. نبدأ الآن بشرح الباترون. أولا نشرح رموز الغرز. غرزة الأمام نرمز لها خط عمودي، غرزة الخلف نرمز لها خط أفقي، غرزة الآجور نرمز لها دائرة، غرزة الاختصار نرمز لها بهذا الشكل، غرزتين في غرزة واحدة. أيضا غرزة الاختصار هنا نرمز لها بهذا الشكل، 3 غرز في غرزة واحدة. لدينا هنا نموذجين. أولا عدد الأسطر 6 أسطر، عدد الغرز 12 غرزة في النمط الواحد. طبعا نبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة في بداية السطر كما هو موضح في البترون. أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة في نهاية السطر. دائما الاختصارات التي في الداخل تكون 3 غرز في غرزة واحدة. أيضا لدينا هنا 6 آجورات يتوسطها 5 غرز. نبدأ بسطر البداية. هنا لدينا 51 غرزة. نقوم بحياكة سطر غرز خلف كامل. الآن السطر الثاني وهو أيضا سطر غرز خلف كامل. السطر الثالث سطر غرز أمام كامل. الآن السطر الرابع وهو أيضا سطر غرز خلف. الآن بعد أن انتهينا من حياكة 4 أسطر، نبدأ الآن بتطبيق الباترون بداية من السطر الأول. لدينا في البداية غرزة الطرف ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة. أيضا هنا 6 آجورات يتوسطها 5 غرز أمام، ومن ثم اختصار 3 غرز في غرزة واحدة نهاية النمط. نبدأ الآن بالتطبيق العملي. أولا غرزة الطرف، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الآن آجورة أولى، غرزة أمام، آجورة ثانية، غرزة أمام، آجورة ثالثة، غرزة أمام، آجورة رابعة، غرزة أمام، آجورة خامسة، غرزة أمام، آجورة سادسة. الآن اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. طبعا جميع الاختصارات التي في وسط القطعة 3 غرز في غرزة واحدة. نكرر النمط بداية من الآجورة. هنا في نهاية السطر يكون دائما الاختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة الطرف. السطر الثاني وهو سطر الخلف، أي سطر جهة الخلف، يكون هنا سطر غرز أمام كامل. الآن السطر الثالث أيضا هنا اختصار غرزتين في غرزة واحدة، 9 غرز أمام، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة نهاية النمط. نبدأ الآن بغرزة الطرف
ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة. الآن 9 غرز أمام عادية: 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هنا يوجد الاختصار طبعا في السطر السابق، أيضا هنا فوقه تم الاختصار الثاني، 3 غرز في غرزة واحدة بهذا الشكل. نكرر أيضا هنا 9 غرز أمام أيضا النمط الثاني، ومن ثم اختصار 3 غرز أيضا في غرزة واحدة هنا في أعلى الاختصار في السطر السابق. كما قلنا سابقا، نهاية السطر تكون اختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة الطرف. ننتقل بعدها إلى السطر الرابع، وهو سطر غرز خلف كامل. الآن وصلنا إلى السطر الخامس. هنا نبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة، 7 غرز أمام، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. نبدأ إذن بغرزة الطرف. هنا اختصار غرزتين، الآن 7 غرز أمام، 1 2 3 4 5 6 7، ثم اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. أيضا أعلى الاختصارات السابقة. نكرر أيضا 7 غرز أمام ومن ثم اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. أيضا تكون نهاية السطر اختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة الطرف. وصلنا الآن إلى السطر السادس، أيضا سطر غرز خلف كامل. إذن هذا هو الشكل النهائي للنمط. لدينا هنا 51 غرزة كما في السطر الأول أيضا. نبدأ الآن بنمط جديد بداية من السطر الأول، نفس التقسيمات. أولا غرزة الطرف، ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة، أجورة أولى، غرزة أمام، أجورة ثانية، غرزة أمام، أجورة ثالثة، غرزة أمام، أجورة رابعة، غرزة أمام، أجورة خامسة، غرزة أمام، أجورة سادسة، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. والآن هذا هو النموذج النهائي للغرزة الجميلة. يمكنكم متابعة التصميم النهائي لهذه القطعة في قناتي الثانية باربي ستايل. رابط القناة موجود أسفل الفيديو. إذا أعجبكم شرحي اكتبوا لي في التعليقات. شكرا لكم على متابعتي ودمتم بخير.